صباح الخير عليكم الدراري، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كما كتعرفوا ان شاء الله اليوم غادي تكون عندنا واحد part ديال réparation ديال الطوموبيل ديالي ديال الجولف 6. تقريبا هادي واحد يومين كيطلع لي واحد المشكل ديال pression d'huile. عييت ما ن vérifier في les câbles هذا، المهم ما بانش ليا المشكل مناش كتولي. دابا ان شاء الله راه غادي شاد الطريق عند الميكانيك الصديق ديالي باش نشوفوا هذا المشكل مناش كيطلع. و normalement راك عارفين pression d'huile كتشعلك بالاحمر، يعني شي حاجة خطيره، الزيت ما معاهش اللعب. ان شاء الله دابا نتجهوا عند الميكانيك باش نشوفوا هذا المشكل مناش ون réparer يوه ضروري الدراري. وكما العادة الدراري، الا كنتي انت ولا انت اول مرة كتفرجوا فينا في هذا الفيديو، دعمونا بشي commentaire وشي like وت abonner او عندنا و partager يو الفيديو باش يعم الفائدة لكاع الناس. بالنسبة للناس اللي كاسبين الحديد حتى هما الفولكس فاغن، بعض المشاكل منهم هذا المشكل هذا راه شائع في الجولف 6 ديال pression d'huile. المهم كما قلت لكم partager يو هذا الفيديو مزيان الدراري، وحنا غنشوفوا دابا المشكل مناش. المهم الدراري وصلنا عند المعلم، دابا غن vérifier يو. قال لك غالبا غيكون شي خيط، المهم شي خيط هو اللي كيدير هذا المشكل، لان داك pression d'huile الا كان المشكل من ال carter، الا كان تقطعت الكروه ولا البومبه اللي كتطلع الزيت فيها مشكل، خصها تبقى شاعله ما خصهاش تطفى، يعني صافي كتحبس لك الطوموبيل. هذه لا، هذه كتشعل وكتطفى. هذا ال plan هذا يعني غالبا كيكون شي خيط، يا اما كيتزعزع، خيوطه كيكونوا هنا لداخل، يا اما شي خيط كيتزعزع، يا اما ويا اما. المهم ال plan وما فيه، حنا غنشوفوا دابا شنو كاين. قول له ماذا راح يحيد الموتور من دار هاد الحركة هادي، واش حط حق ديك النهار؟ طلع الفيديو راه الشيء. كيطلع هذاك الفيديو كيطلع. صافي الابواب. ودابا النهار اللي كنصومو كنعاودوش تيمشي. نصومو، صافي مشى. دابا ن vérifier يو هذاك الخيوط ياك، هي ما عندهاش خيوطه من التحت، عندها من الفوق. لا، عندها الفوق. شي خيط تما كواكل العصا. الخيط هو اللي كيشعل لك البوله de pression اللي كتحرك الطوموبيل بزاف. الخيوط هادو ماشي قدام وتيوليو يديروا هاد المشكل هذا. تقدر تبدل بزاف د الحوايج وعندك غير خيط تيبقى يتوشي. ندير اول test وغنعطيوها خويط ونديرو لها direct نشوفو شنو. ندوزو direct. الا ما شعلاتش الساعة تشوف تريسيان، فهمتي؟ carter شي لعبه لتحت. لا، ماشي ضروري ال carter. كاين ثلاثة الحوايج، كاين ال mano ديال ال pression وكاين هذيك الكروه ديال التحتانيه. الكروه اللي التحتانيه كنا بدلناها واحد المرة. ولا بومبات الزيت، ولكن كون كانت عندك وحده في هاد الجوج اللي قلت، البومبا ولا الكروه، كره تكولات لان ال pression ما طلعاتش. سمعتو الدراري، غنديرو ندوزو ليها كابلي نيشان، فهمتيني، كابلي نيشان ن tester يو هذا المشكل هذا. الا بقى راه اذا كتكون شي حاجة من ال carter. المهم غنجربو هاد القضية هي الاولى، ن circuler بالطوموبيل ونشوف شعلت ليا هو هذاك، ما شعلاتش راه مزيانه، شعلات غنعاودو نرجعوها باش نشوفو المشكل الثاني ديال البومبا وديال الكروه. المهم هما كيكونوا ثلاثة، كيكون ال fiche، البومبا، الكروه. المهم وحده فيهم راه هي اللي فيها المشكل. دابا راه هما الخيوطه حليناهم باش نبدلو هذا ونعاودو نقلبوه نديروه direct. ديرها ماشي. سير سير. شوف البوله تشعل، شوف البوله تشعل، طلع انت. مشكل، بسم الله يا بسم الله. démarrer يو دابا الطوموبيل. لا. ولكن ما يمكنش تشعل لك ال capot طالع، حيت كطلع في بلاصة ال capot، خصك تحيد. لا، كيطلع stop. ها هاد القضية ديال ما طلعش دابا ال voyant. انا نشوف ال mano بعدا، قلبوا هذيك الساعه. عطيني 22 plaque créneau. 24. سخون. نطلع خويا démarrer وتسكت، نقلب ال graissage، يلا. Démarrer نسكت. يا يا بسم الله. كتجريس ياك؟ ال mano هنا ما سايب ما والو. شوف الا عندي شي mano CUV. بسم الله. اجي تما هنا، شتا لهنا، دخلو تما، كاينه نعبرو الخيط هذا، شوف القاطع. كحل شوية غير باش نخدم معاه. مزيان. لا خاف. انا يساوي في 10 و13 هي ديال ال batterie. دابا ال graissage كاين؟ ال graissage كاين. عندك المشكل ما بين ال mano والخيط، خصنا نعبروا الخيط واش كيدوز الضو ال mano ولا ما كيدوزش. ال mano هذا شنو الخدمة ديالو دابا هذا ال mano؟ عبر ال pression ديال، باش يعبر الضغط ديال الزيت. يعبر الضغط ديال الزيت. انا سكوت شي الخويطات اللي هنا. يا ربي الحبيب، دير vidange ياك اخويا؟ اه حتى دير vidange. هو الاخر نقادو. الدراري لقيتونا دابا غادي نمشيو عند ال électricien، غنعبروا هذاك الخيط اللي راكب في ال mano. المهم عبرنا حنا ما عطاناش، يعني بحال ما دايش فيه الضو، ولكن باش نتاكدوا 100% باش نعرفوا واش من الخيط ولا من ال mano، غنمشيو عند ال électricien دابا غيتيستي لينا الخيط، يشوف واش هو اللي فيه المشكل. الا كان الخيط ما كيدوش الضو غندوزو ليه خيط اخر، راه هو داك خدام. Sinon كان الخيط عندنا مريقل ما فيهش المشكل، راه ال mano هو اللي فيه المشكل. المهم نطلعو عند ال électricien دابا ونشوفوا ال plan. ها هو المشكل الدراري، كيطلع الشو ديال الزيت بالحمر كيسيني، المشكل مازال. حنا وصلنا عند ال électricien، ها نتوما الزيت ديالنا راه باقا كطلع لينا. بسم الله. دابا داك ال fiche ما كيجيبش الضو هذاك. الماس ولا شنو؟ داكشي علاش ما عطاناش نقصنا، خصنا نشوف واش كيعطي الماس. يا بسم الله، يا بسم الله. امي. ماشي علاش دابا؟ ماشي علاش لا. عاود سكتي في ال contact. اها. لا، سكتي في ال contact. اه، سكت دير contact. ماشي علاش كاع. لا، ما عطاتش. امي. خصها تتحرك بها دابا، تشعل، سير تحرك بها، شوف شنو تشعل ولا ما تشعلش. خصها دابا تشعل ياك؟ تحرك بها، شوف شنو تشعل، خصها تشعل. يا بسم الله. Normalement دابا راه خصني نتحرك بها، خصها تشعل حيت مديبرونشينها، ما عاودتش شعلات. المهم راه بدلنا ال mano، نتيستيو دابا نشوفو واش خدام. واش غتركب اخي معلم؟ واش غتركب نتايا؟ الدوريتو. انت تركب الدوريتو والفلتر؟ يلا ركب الدوريتو والفلتر، يلا ركب. الله تيسر الامور. طلقتي الزيت ال vidange؟ اه ها هو الدري، هذا هو ال mano اللي بدلنا. المهم نشوفو ان شاء الله، نتمنى يكون هو اللي فيه المشكل. هادشي المعلم ياسين، راك غادي اخي ها؟ غادي مهدي. آه، زير زير اخويا، داكشي زير زيرنا اخي، داكشي المسائل يكون داكشي مضبوط اخي. ان شاء الله تكون مزيان. شي مع الحرارة اليوم الخوش، والله لا اول مرة كنشحف في رمضان، نهار بدا رمضان اول نهار كاينه شميشه، حتى هنا ضاربه الشمس بزايد، هنا ما كاينش الشجر، الشمس جاية ضاربه. دري ال vidange، الزويشه ديالنا Valvoline راه معروفة صراحه، زويشه زوينة ديما كنديرها. 10 40 الدراري، 5 لتر، المهم راه كنكبوها ان شاء الله كاملة، 5 لتر كاملة كتشكب. المهم زويشه زوينة هادي ديال التجربة هادي واخدها انا. ها اخي ياسين، ها الزويشه اخي. بدلوا لي الزويته نتهلاو فيها. تاع الزويته بلديه. ضروري نتهلاو. حنا يلا ديمارينا الخوت دابا، ونحاولوا دابا ان شاء الله نسيوها، ونتمناو من الله تكون الامور مزيانه. كما قلت لكم ركبنا هذيك البياسه، نشوفوا على الله على الله هي. المهم غالبا قال لك راه تقريبا راه 80% هي اللي كتكون دايرة المشكل. قلبنا الخيوط لقيناهم مزيانين. ال courroie ديال اللي كتكون في شنو سميتو في تحت الكارطيره هذيك، normalement كون كان المشكل منها هي والبومبا ديالها، كون راه كتبقى شاعله ما كطفاش، حيت déjà كانت درتها لي شحال تقريبا شي 3 سنين هذيك كنت درت لي هذا ال plan هذا، كانت شعلات ما كطفاش. mais قلبنا لقينا ال courroie تشرشمات، يعني تحلات وخرقات البومبا اللي كتطلع الزيت. المهم في هذه الحالة هذه نتمنوا من الله حنا غنسيوها دابا ونشوفوا الامور واش غتكون مزيانه. اخي ياسين nettoyer لينا اخي ياسين. publicité كيدير لنا بطاطا. واه. باش نلقاو راسنا في دوزان. شي وجهي ولا اللي بغيتي. اخوان الفيديو ديالنا غيكون سهل هنايا، نتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا كما العادة الى وصلتي حتى لهنايا تابونا عندنا وتبارطاجي هذا الفيديو هذا باش تعمل الفائدة للجميع. بالنسبة للناس اللي عندهم الحديد وكاتبين الحديد خاصة الفولكس فاغن، لان هذا المشكل هذا الشائع بزاف في الفولكس فاغن اخوتي. بالنسبة للبياسه كما قلنا لكم حنا ركبناها دابا راه في طور كنسيو الطوموبيل، يعني عندنا واحد يومين ولا كاع نهار باش نشوفوا المشكل واش مازال او لا تحيد. ولكن كما قلت لكم غالبا 80% المشكل كتكون من هذيك البياسه، اولا كيكون من ال fiche ديال السلك ديالها، كيكون فيه تا هو بعض المرات كيكون مقطع من شي بلاصة، خاصة هو اللي كيدير هذه القضية. mais كما شفتوا ملي مشينا عند ال électricien لقينا بان la fiche يعني راه مزيانه ما فيهاش مشكل. بقات لينا غير البياسه اللي بدلناها، هي الوحيدة اللي بدلناها. كما قلت لكم ال courroie اللي كاينه لتحت ما فيهاش المشكل، لان كون كان فيها المشكل كانت غادي تعطيك ما غاديش تبقى تقطع، يعني غتبقى شاعله ديما، يعني كتقول لك صافي حبس الطوموبيل. اما هذه لا، هذه كانت كديكلونشي وكتحيد عاوتاني، كتفوت واحد 5 السوايع اولا نهار كتعاود ترجع نفس المشكل. ما نطولش عليكم بزاف، غيكون ان شاء الله الجزء الثاني ديال الفيديو بعد ما غادي نتيستيوها، غنرجعوا نعاودوا نكملوا الطوموبيل ونعاودوا نقادوا فيها شحال من حوايج. وشرمنا الفرصة باش صاوبناها حتى هي، راه درنا معاها ال vidange حتى هو، كان عندنا الوقت ديال ال vidange، وباقي بزاف ديال les pièces غيتبدلوا في السيارة وغنوجدوها حتى هي كذلك. وخليكم معنا خوتي في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.